مش ماتشات الخصم، احنا كل طول عمرنا في النادي الاهلي متعودين ان احنا عشان جبت جونين يعني النهارده اهو عادش عارف اكلمه خلاص كلامي فرق اهو عادش عارف اكلمه ربنا يكرمه والله اللعيب يستاهل كل خير وربنا يكرمنا كلنا ان شاء الله وقبل ماتش الزمالك ان شاء الله والفوز ده لجمهور الاهلي.